هاي شد روحك مليح. Alors راني عاود جيت. شغل الفيديو يا خليفه. المغرب يقول. والله ما سمعتك. المغرب يقول. ما لنا نروح. بلا صياح أرجوكم، بلا صياح، الوضع relax خلاص. ما عجبكمش المغرب؟ امك كدير روتيني اليومي. الله يبارك استي. امك كدير روتيني اليومي. استغفر الله يا ربي. حنا تنديرو روتيني اليومي، واللهم داك العذاب الحلو. مقرمين انتم. اللي بنتك وولدك يفتخروا بك. انت ما عندكش فم، عندك ترمه. وبصفتي أمير المؤمنين. ترميك كيش ما تفيد فينا. وأستحضر هنا قول جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتنكت عليه قدام ربي. واحد المصالحه بين الجزائر والمغرب من بعد ما تنوض الحرب بيناتهم. هيا نضحكوا كامل إيه. واحد المصالحه من بعد الحرب. وكما يقول المثل، الفيل يخاف من الفار، والفار يخاف من القط، والقط يخاف من الكلب، بصح الفيل والقط ما يتلاقاوش. اللي فهم فهم، واللي ما فهمش ما نعاودلوش. كتشبعوا دمايه، كتشبعوا قهره. من تاريخ اليوم راكي ارماله. هاي شد روحك مليح. شغل الفيديو يا خليفه. لباس اللي هو المناضلات. كاكا بركة. في عهد الاستعمار المرأة المناضلة الشريفة. البالون يدور، شجع لي الجمهور. راني طايب انا، مزوز ثلاث خطرات ونعرف واش ننسى. motiver les joueurs في ستاد ينوض الهول. جينا نديو الكاس. هذيك هي العصبة، جوابك صحيح. Few moments later. داروا 1-0 السنغال. نبوسها تم، نحويها تم، دم تم. سؤال خوتي المغاربة قبل ما نبداو. تفضل. تنظيم كاس افريقيا وشي كاس ما جابوش. القدام القدام وثاني. 5 مليار دولار فلوس ديال الفوسفات. وثاني. الفلوس ديال الخيرات ديال البلاد.